اخي normal انت؟ ما تخافش على روحك؟ لازمك تبدل الكوبه نتاع الدار. عسلامة عمي عمر. لاباس؟ ما عادش عليا وقت، لازم نرجع في ساعة البيرو. بسم الله العظيم، قداش منه هالبيرو، حتى اللقمة تهبط لك معوجة. عزيزتي أنا على خاطر شكون هذا كل نعمل فيه؟ وعلى خاطرك أنت وصغيراتنا. أمي شفت بابا اليوم؟ أي شفته. قالك؟ قال لي اللي هو يحبني. وقالك اللي يحبني زيادة؟ لا ما قاليش. وأنت سألته؟ لا ما سألتوش. أنا المرة الجاية تسأله. باهي. وعلاش ما نسألوش أنا؟ تحب تسألو؟ كيف يجي المرة الجاية تقولوا استناني. شنو الزين هذا الكل؟ عسلامة عمي عمر. عرس بالخدمة عرفي وسكنها هي وامي زهرة في الدار. هي وزهرة قبلتها؟ بربيش تحبها تعمل. تشكي بيه، وإذا كان ما تحبش تدخل بوصغارها للحبس طلقوا يا جيني، c'est le minimum. بربي انت كان في بلاصتها شنو تعمل؟ أنا في بلاصتها مش يعرس عليا عرفي ولا يخونني، تيكي نسمع بيه عنده ربع حكاية بها مرأة، والله دقيقة أنا نقعدها له، مهبولة أنت. عسلام. عسلام. سلام هوني. لا اخرج. يا اخي انت ترى فيها شكون؟ يوسف. علاش؟ عمر ما يعجبكش؟ عمر؟ شو دخلنا فيه عمر؟ على خاطر انا ماذا بيك انت عيط لي عمر، ما عادش تعيط لي يوسف. على خاطر ما بهبالك يا مريم، كل شيء فيك نحبه. عمر برا اطلع لمرتك وصغارك، اللي تعمل فيه ما يجيش. انا يوسف، انا يوسف ونحبك يا مريم. مش يوسف ولا عمر؟ انت شكون تحبني نكون؟ يوسف. ملا انا يوسف، انا يوسف ونحبك كما عمري ما حبيت حد في حياتي.